سمعني خايف ليه؟ ايوه بتقول ايه؟ سمعني خايف ليه؟ انا اصلي بحب الهابط والدنيا دي لعبه تحفه. هلا هيك الواحد بيحارب الفن الهابط؟ والدنيا دي لعبه تحفه. لو تبقى كده كده يا حبيبي تجري ورايا وتحفه. سمعني بقول لك ايه؟ سمعني ايوه يا حبيبي وقول لي خايف ليه؟ ليه؟ سمعني ايوه يا حبيبي وقول لي عايز ايه؟ ليش بعرفني؟ بجوز تطلع مسيرتك الفنية أهم من مسيرة غاندي.